المهم في واحد اللحظة قالت لي الوالدة واش تليفونك لا كيصوني. قلت لها ما نعرف بلاتي نشوف. قلبت الجيب ديالي وتفكرت بلا خليته في البيت. نط طلعت للبيت وفعلا لقيته كيصوني. لقيت النمرة ديال لامية. يا ربي ما تكون السالو، يا ربي تكون لامية، يا ربي. قبلت المكالمة الحمد لله سمعت واحد الصوت حنين بزاف زعزع الاوتار ديال قلبي ولعب بهم. كنسمع الو حسين. خرجت سميتي من فمها بنكهة العسل، وبقوة الصدمة سكت شوية بالعاني باش نعاود نسمع سميتي من فمها. الو حسين، واش كتسمعني؟ الو لامية. كنسمعك. قالت لي كي داير؟ بخير بعدا كلشي مزيان؟ قلت لها بخير الحمد لله، وانتي صافا؟ قلت لها بخير. قالت لي سالوا نتصل بك، واش باغيني فشي حاجه؟ قلت بواحد الصوت ماشي هو هذاك، صوت متردد. ما عرفتش واش خافت نقول لها شي حاجه، زعما نقول لها شي ليله اخرى ولا كيفاش. المهم قلت لها لا لا ما بغيت والو، بغيت نهضر معاك وصافي. قالت لي ايه واخا. قلت لها واخا تعطيني 5 دقائق من وقتك. قلت لها مرحبا حسين راني كنسمعك. ما عرفتش واش نصارحها بكل شيء ولا غير نتدرج معها شويه بشويه. المهم زعمت وهدرت. المهم انا ما نخبي عليك والو، انت من اول مره شفتك دخلتي لي لخاطري الصراحه، وحسيت بشي حاجه من جهتك وبغيت نزيد نتعرف عليك اكثر الا كان ممكن. قلت لي انا داك النهار فاش شفتك واخا ما كانتش شي بلاصه مزيانه اللي يكون فيها اول لقاء، ميتان تعجبتيني حيت دري ظريف وكتفكر في كل شيء وما كتهورش. قلت لها واخا نتلاقاو غدا الا عندك شي وقت خاوي، بغيت غير نتلاقاو ونتعرف عليك اكثر. قلت لها ما نعرف حسين، من الافضل ما تتعرفش على الناس بحالي، وحق الله قلب على دراري ودريات يصلاحوا لك، اما انا راك عارف. قالت بواحد الصوت حزين. قلت لها لا لا شوفي، انا بغيت نتعرف عليك والصراحه دخلتي لي الخاطر. شوفي غنتلاقاو في قهوه المسيره كتعرفيها؟ قلت لي صافي. كنعرفهاش من بلاصه، زعما اش من وقت واش من بلاصه، واش في القهوه نيت؟ قلت لها نتلاقاو غدا مع ديك 4، مي اجي غير بوحدك. قلت لها واخا ان شاء الله. صافي قطعت التليفون وانا فرحت ما تصوروش الفرحه اللي حسيت بها، حيت واخيرا غنجلس معاها وغنهضر. واخا غير يومين هادي باش تعرفت عليها، مي برزطات ليا راسي وحسيت براسي كنعرفها هادي شحال. انا متاكد انت ولا انتي كتفكر دابا كيفاش هاد الاخ كتعجبو عايره، كيفاش بلان هاد الاخ، واش طاح في الشبكه، واش ممكن يكون عنده الحق وتكون هاد البنت غير تلاحت لداك الطومين بزاز عليها، ولا حسين غيتدمر ملي غيعرف بلي لامي عايره وبوراقه. تأكيد شحال من سؤال دابا كيتصور لك في راسك، وتا انا ديك الليله كنت بحالك كنفكر واش هاد الطريق اللي انا فيها صحيحه، واش كان عليا نتعرف على هاد البنت ولا لا، ولا نمشي ما نمشيش. المهم على غدا ونتلاقى بها، ولا ننسحب بهدوء وننسى عليا ديك البنت كاع. كنا خلينا خوتي في الجزء الثاني حتى لهنايا، دابا غادي ندخلو في الجزء الثالث. المهم لأول مرة تشوف لاشين درب معاك ديك لايك، ابوني، شي كومونتير زوين، دعم الدراري ناقص واحد شويه لي لايك، الكومونتيرات مكاينينش، حفزونا باش نكملو وجاي شي حاجه صداع الراس. المهم اخوتي نكملوا القصه ديالنا. بقيت كنفكر اش غنقول ليها واش شنو غادي ندير غدا، وما نعس حتى لواحد الوقت معطال في الليل. في الغد ليه فقت وحليت عينيا ولحت يدي كنقلب على التليفون، بغيت نشوف شحال في الساعه. هزيت التليفون لقيت 3:30 ناري، وانا داير معاه معربه. فقت بالزربه غسلت وجهي ولبست حوايجي بالزربه وهبطت لتحت. لقيت الوالده سولتها علاش ما فيقاتنيش للفطور. قلت لي انا ما بغيتوش وخلاتني على خاطري، واخا انا ما عقلت. المهم خرجت بالزربه وقلت مع راسي ما غنوصلش في الوقت الا بقيت غادي على رجلي.
بلاتي نشوف اسامه واش كاين في دارو ما يعطيني بيكالتو. نعطيكم بعض المعلومات على اخونا اسامه بالخف. اسامه ولد السيكتور، اخويا اللي ما ولداتوش ليا امي. اي حاجه بغيتها كيعطيها ليا بلا ادنى اعتراض، وديما كيحاول يعاونني في اي حاجه واخا هو كبير عليا ميديرني بحال خوه الصغير. ما عرفت واش غنلقاه حيت كانوا مسافرين، مي واقيلا غيكونوا رجعوا. ما عليناش. مشيت دقيت المره الاولى، المره الثانيه حتى سمعت شكون. قلت قريب طلعت عليا الوالده ديالو من الشرج. قلت لها خالتي كاين اسامه. قلت لي بلاتي نعيط عليه. تسنيت شويه وهو يطلع عليه، قال لي حسين بلاتي نهبط عندك. هبط سلم عليا كي داير اني بخير الى غير ذلك. قلت لي على سلامتك وطلبت منه البيكالا وخرجها ليه وسلمت عليه ومشيت. ملي وصلت حطيت البيكالا في واحد البلاصه حدا القهوه ودخلت كنقلب على لمية وسط الوجوه، كنشوف هنا وليه. في واحد اللحظه درت ولقيتها في واحد القنت كتشير ليا بيديها. فرحت وابتسمت لها وما قدرت نحيد في عيني وناري. لمية زينات وقدات حالتها. ما عرفت واش زيانت في يومين ولا. في داك النهار كنت مبوق بالشيشه والشراب وما شفتهاش مزيان. المهم ما عليناش. مشيت عندها سلمت عليها وجلست قلت لها المهم لامية ياك ما تعطلت عليك. قالت لي لا انا نيت يلاه جيت. قلت لها واخا شكرا حيت جيتي. اشنو تشربي؟ قالت لي اللي يعجبك حسين. طلبت لها عصير وانا شديت قهوه كحله يلا فقت نقاد بها المزاج. المهم لامي عرفتي علاش قلت لك نتلاقاو؟ قالت لي قلتي لي بغيتي تتعرف عليا اكثر. قلت لها انا تماما بغيت نعرف عليك شحال من حاجه الا سمحتي لي حيت دخلتي لي لخاطري والله. المهم اخوتي انا غادي نعفيكم من ديك المحادثه الممله وغنخرج لكم بخلاصه لداكشي اللي قالت لي لامي. المهم بقيت كنسول فيها وهي كتجاوب وقالت لي باللي هي من عائله فقيره وباها مات ملي كانت صغيره تقريبا عندها شي 15 عام. امها مريضه بمرض خايب ما كتقدرش تنوض من بلاصتها، وباللي عائلتها كلها تخلاو عليها سواء ماما ولا خوالها وهي بوحدها ما عندها لا خوت لا والو. ودابا هي عايشه مع سلوى وما خلاتها في دار العشاسه وكتزورها مره. تشجعت وسولتها علاش خدات ديك الطريق ديال الدعاره. والصراحه داك النهار طاحت الدمعه من عينيا. ملي كانت كتعاود ليا كانت كتبكي وكتقول لي اش بغيتيني ندير حسين وانا باقا صغير وبغيت نكمل قرايتي ونعيش بحالي بحال كاع الناس. اش بغيتيني ندير وعائلتي كلها تخلات عليا واللي مشيت عنده كيلوحني الزنقه. اش بغيتيني ندير؟ امي مسكينه مريضه وانا اللي مكلفه بها وكنشري لها الدواء. اش بغيتيني ندير وانا بوحدي اللي هزت الثقل كله؟ لا حنين لا رحيم ما كاينش اللي يشوف فيا ويعاوني حتى واحد ما عاونني واخا غير بكلمه. كلهم تخلاو عليا وبقيت بوحدي مليوحه في الزنقه. حتى دارنا اللي كانت غتسترنا داها لينا عمي ولا حنا للزنقه. لا حنا للزنقه انا وامي حسين. اول مره في حياتي تبكيني شي بنت. سولتها على الدار كيفاش تاخدها لهم عمهم. قلت لي باللي كانوا مجموعين فيها يعني جوج عائلات وملي مات باها خرجهم من الزنقه وخداها بوحده. وقلت لها علاش ما تلتجئوش زعما للقضاء بحال هكا؟ قالت لي ودي بالله عما كيهددها بالقتل الا مشات وعاودات شي حاجه للمحكمه. اش من نوع ديال الانسان هذا الشخص هذا اللي تخلى على بنت خوه اللي كان خاصو يرعاها ويكبرها ويوفر لها ظروف باش تقرا وتوصل ويديرها بحال بنته. مي هو لا حاز الزنقه هي وماما وخلاهم يعانيو من شحال من حاجه. داك النهار لامية خوات داكشي اللي كانت هزها في قلبها وبكات شي بكا ديال الدراري الصغار. بقات كتطلب فيا باش ما نعاودش داكشي لتا واحد وقالت لي باللي حتى انا دخلت ليها الخاطر داكشي علاش عاودت ليا كلشي. المهم من بعد ما عرفت كلشي جلسنا شويه وانا كنحاول نتنا وكنقول لها انا معاك. قالت لي شكرا على كلشي ومشات حيت قالت لي غنمشي. داك النهار تشوف الوالده غتمشي تشوف الوالده ديالها وتشوف ياك ما خصها شي حاجه. مشات تخرج وانا نعيط ليها. جبت بسطامي عطيتها واحد 200 درهم كانت عندي تما مشليه في البسطة
وقلت لها تشري بيهم شي حاجه زعما الوالده ديالها وتسلم عليها. في الاول ما بغاتش تاخدهم، مي بززت عليها وخداتهم. مشات بقيت جالس في القهوه مصدوم من داكشي اللي قالتو ليا لامية. ودابا تاكدت بلي هاد البنت راه ظريفه وزوينه، وغير الظروف ولاد الحرام اللي خلاوها تمشي في داك الطريق باش توفر راسها الفلوس وتعاون الوالده ديالها حتى هي، وتوفر ليها الدواء حيت مريضه. من بعد ما تسدوا عليها كاع البيبان يمكن تعرفات على ديك سلوى وبدات كتمشي مع دوك القصارات وداك التخربيق. ماشي مهم، الاهم دابا هو اني تعرفت على الماضي ديال هاد البنت، وخاصني نعاونها ونخرجها من ديك الدوامه اللي داخله فيها. شربت قهوتي، حطيت الخلاص فوق الطابله وخرجت. هزيت البيكالا ورجعت للدار فرحان حيت عرفت الحقيقه ديال لامية. دخلت لي القلب ديالي. المهم دازو الايام وبقينا كنهضروا في التليفون وتعلقت بها وكنحاول نتقرب منها اكثر، ومره كنتلاقاو. واحد النهار قلت مع راسي غنجبد معاها تاني نفس الموضوع ونسولها كيفاش تعرفت على سالو. وداكشي اللي وقع نيت. واحد النهار في الليل غتكون دازت شي 20 يوم على داك النهار فاش تلاقينا في القهوه. كنت كنهضر معها في التليفون وسولتها لامية كيفاش تعرفتي على سالوة، واش كتجيك شي حاجه؟ سكتات شويه وانا نقول لها عاوتاني الا ما بغيتيش تهضري في داك الموضوع صافي بلاش. قالت لي لا حسين انت عزيز عليا وغنصارحك بكلشي. سلوى صاحبتي كتقرا معايا، وفاش مات الوالد الله يرحمه دازت عامين تقريبا ولحنا عميت السنقانه والوالده. وسلوى عاودت لها اش وقع ليا واقترحت عليا نجي نسكن معاهم في دارهم حيت هي ساكنه بوحدها مع ماما وباها كيكون في الخارج كيجي مره في العام. المهم هي عاودت الوالده ديالها كلشي واستقبلاتني في دارهم. مي الوالده ديالي خليناها في دار العجازه حيت حالتها صعيبه شويه وما كاينش اللي قابله. واخا ما بغيتش نخليها، مي اش غندير انا خصني نكمل قرايتي باش نعاونها في المستقبل. دوزت معاهم عام، ولكن وقع واحد المشكل تاني هو اللي قلب لي حياتي راسا على عقب. سلوى واحد النهار مشات مع واحد الدري لدارهم وضحك عليها وضيع عليها مستقبلها. البنت فقدات العذريه ديالها مع داك الدري حيت على ما عاودت ليا ضحك عليها وعطاها شي حاجه في العصير ودار فيها ما بغى. المهم ملي عرفت الوالده ديال سلوى عاودت كلشي لباباها وجا من فرنسا وعطاها قتله ديال العصا وبقى كيضرب فيها وكيعايرها. في الاخر نكرها وخرجها من حياته ولا حال الزنقه. قال لها ما انتي بنتي ما نباك. وملي لاحها باها تانا لاحو ليا حوايجي ومشينا عند واحد الدريه اخرى. ديك الدريه كتعرفها سالوى، وهنا فين تعرفت سلوى حتى هي على شي بنات السوق وخرجوها على الطريق حيت دوك الدريات كل وحده وقصتها وتجمعوا وكراو واحد الدار. وانا كنت معاهم وكان من الضروري ندير اي حاجه على قبل نعيش ونوفر راسي لقمه العيش. واخا في الاول ما بغيت ندير داكشي اللي كيديروا، مي مع الوقت تفهمت بلي هذيك هي الطريقه الوحيده باش نبقى في قرايتي ونبقى في هاد الدنيا، وهذيك هي الطريقه الوحيده باش نوفر للوالده ديالي الفلوس باش نجيب ليها الدواء. غيجيك هادشي اللي كنقول لك غريب حسين، مي انا ما بغيتش ديك الطريق، ولكن ما عندي تبادل حيت كاع البيبان تسدوا في وجهي. وحتى سلوى ولات بحالي، باها نكرها وسمح فيها على قبل غلط ماشي ديالها. المهم اخوتي حتى لهنا عاودت ليا لامية كلشي، كيفاش تعرفت على سلوى وكيفاش تخرجات، كيفاش تكدت حياتها وخرجات عاوتاني عودات عواجت. ما نزيدش نطول عليكم القصه اخوتي، نخليوها في 15 دقيقه نتشوفوا في الجزء الرابع. وكما قلت لكم في الاول لي كومونتير اتحمسونا، اي كومونتير كما كان حفزونا، شي لايك، اللي ما مشتركش يشترك، وداكشي اللي جاي غادي يعجبكم بزاف. يلا اخوتي تهلاو ليا في راسكم.